في يوم من الايام كده زي النهارده اكتشفت ان في مدينه ليدز، المدينه اللي انا عايش فيها وفي المقاطعه كلها، واحده من اشهر الجبن اسمها داما تشيز، جايه من دمشق. واصحاب العلامه التجاريه دي هم اصلا عرب سوريين. أنا رزان الصوص. أنا رغيف صندوق. وعايشين هنا في انجلترا، وعاملين واحده من يعني تعتبر من احسن الجبن اللي بتتعمل هنا في انجلترا. طبعا نحن بالبداية لما اجينا لهون نحن خسرنا تقريبا كل شيء بسوريا، لأنه زوجي كان يشتغل بالاستيراد والتصدير المعدات، وكان عنده مستودع فيه أجهزة وكله راح يعني. فنحن بلشنا من مبلغ كتير بسيط، أخذنا قرض حوالي 2500 باوند. كانت كتير أجهزة صغيرة، جبنا مثل مكنة آيس كريم، ورغيد حولها لتسخن الحليب بدل ما تبرد الحليب. إلى الآن طبعا كل الإنتاج عنا يدوي، ولكن إن شاء الله قريبا بنبلش نطوره شوي شوي. بصراحة اجينا لهون بال 2012، كنت أنا عم بدرس صيدلة بالشام. هون بلشنا نفكر إنه شو بدنا نساوي. هلا المشكلة عندي أنا كانت تعديل شهاداتي، لأنه أي شيء بالميديكال لازم الواحد يبلش دراسة من البداية. بيطلع على لون الجبنة بشوفها مايلة للصفار شوي بسبب إنه الدسم عالي. هي الجبنة على طبيعتها، والمنطقة عنا بيوركشير حليبها مميز جدا، دسمه عالي ومليء بالبروتين. هون بلشت الفكرة عندي إنه لازم أعمل شيء، وما عم بعرف إنه شلون بدي بلش. صرت طبعاً نحن بسوريا كتير مشهورين بالطبخ، كل الناس بتعرف تطبخ منيح وتعمل أكلات حلوة وهي. فصرت أفكر بمجال الأكل إنه شو ممكن أعمل. من الكاوز ميلك نحن بنساوي البلين حلومي، التشيلي، منت، روزماري، وبالزعتر، الأردني. حكيت لزوجي قلت له أنا حابة أعمل الجبنة، وهو شجعني بالحقيقة. فصرنا ندور أول شيء على كيف تتعمل الجبنة، لأن أنا ما كنت بعرف كيف بتتساوى. صرت أقرأ لمراجع. هلأ نحن بعد ما ضخينا الحليب وحطينا له المادة اللي هي اسمها رينات، هو هذا الأنزيم يلي بيعمل اسمها بالإنجليزي كوغيوليشن للميلك، يعني تخثر للبروتينات. صار مثل الجلو، فيك تشوف انه الملمس ناعم او مثل المهلبيه، نحن بنحب المهلبيه اكثر. بنلاحظ هلا انه نحن صرنا عم نقطع الحليب، نحن ما عاد عم نغرزها بالحليب. فضينا البزيج اللي هو التشيز اللي صارت تشيز، فضيناها بالدرين تيبل بطاوله التفريغ. الان رح نسحب الجزء القاسي من الجبنه، رح نسحبه ونحطه بالقوالب لحتى تطلع الحلومي باوزان واشكال متشابهه. هي القطعه الجبنه الحلومي بالتشيلي بعد ما سحبنا الهواء منها الان صارت بهذا الشكل. طبعا فينا نمسكها لانه خلص صارت محطوطه بمغلف محميه من الهواء ومسحوبه، صار فينا نمسكها. الآن هيك شكلها بيطلع. طبعا واضح العمل اليدوي، واضح انه هي مو متجانسة لانه يدوية، وهذا الشيء بنفتخر فيه. طبعا صناعتنا انتاج يدوي. البيزنس التاني اللي معانا النهارده هو بيزنس مختلف تماما عن السوق الانجليزي، وهم تفوقوا فيه قوي، وهو بيزنس اللبس الاسلامي. أنا كريم العماري، سوري، أتيت إلى بريطانيا سنة 2008 كمعيد موفد لجامعة دمشق. اسمي فراس الراوي، من سوريا، مقيم في بريطانيا من 2001. أعمل في مجال بيع التحف الإسلامية والهدايا الإسلامية. في بريطانيا في شيء اسمه محلات إسلامية، بيدخل المسلم على هذا المحل يجد كل ما يحتاجه، حجاب، سجادة، طاقية، لوحة، هدية. في بعض المحلات حتى تبيع التمور والعسل. فبفضل الله احنا موزعين جملة لأكثر من 120 محل في بريطانيا، المحلات الإسلامية. احلى حاجه عندهم هنا ان هم اغلبيه المنتجات زي ما انت شايف كده ميد ان سوريا، يعني يا اما متصنعه في سوريا يا اما بيصنعوها في تركيا يا في مصر. ففي كذا دوله عربيه بيصنعوا منها وبيجيبوا يبيعوا هنا، فكلها منتجات عربيه. أنا لما بدأت كنت جاي حديثا من تركيا، أنا عشت في تركيا وأتحدث التركية بشكل جيد، وكنت جايب معي عينات
لمنتجات إسلامية وعرضتها على المحلات، فتفاجأت في طلب شديد عليها، وشحنت أول شحنتين ثلاثة بالجو، بعدين الشحنة الرابعة كانت في البحر، وانطلقنا من منتج إلى ثاني إلى ثالث. كل مرة كنا نضيف منتج جديد وكنا نجد محل جديد نبيعه. بفضل الله خلال 20 سنة الماضية المنتجات تضاعفت والزبائن أيضا تضاعفوا. الآن بفضل الله يعني المحل الإسلامي عندما يفتح نستطيع أن نورد تقريبا نص احتياجات المحل، يعني حجاب، سجادة، طاقية، مسواك، مسبحة، كتاب، تحفيات، لوحات، كلها احنا بنوردها للمحلات. احنا كده دلوقتي في المخزن، في الوير هاوس. تمام. طبعا احنا عندنا بالوير هاوس مقسمين لأجنحة كثيرة، نقدم أكثر من 100 موديل من الحجابات والألبسة الإسلامية والتحفيات. حلو. فهذا القسم مثلا هو قسم عبارة عن الأكمام النسائية والحجابات الرياضية للفتيات. أغلب الألوان مطلوبة حسب الكوميونيتيز، لأنه تختلف. مثلا الجالية الباكستانية تطلب ألوان معينة، الجالية الهندية، الجالية الإفريقية. هي دي حقيقة فعلا ان دايما كانت عندي مشكلة دايما ان مراتي لما بتبقى عايزة تشتري مثلا لبس إسلامي، حجاب أو عباية أو كده، بتلاقي ان هو الموضوع منحصر في الجالية الباكستانية، لأن هم الأكتر ناس عندهم لبس إسلامي، فهم دول بتلاقي أغلبية المحلات بتبيع كده. بحمد الله نحن يعني أكاد أقول إنه مجال الألوان أو الذي لدينا ليس موجود في أي مكان آخر. احنا بدأنا بال 2001. طبعا كان العمل بسيط في البداية، عدة محلات. المسلمين بال 2001 كانوا 1.5 مليون، الآن بفضل الله المسلمين حوالي 4 ملايين. فصار في طلب على الإسلاميات وعلى المنتجات المسلمة وحتى على الحلال فود. الآن بفضل الله في أكثر من 400 أو 500 محل إسلامي في بريطانيا. إحنا تقريبا نورد لأكثر من نصفها. المحل بدأ بعدة منتجات في 2001. الآن عندنا حوالي أكثر من 100 منتج بمقاسات وبألوان مختلفة. وعندنا كبار المحلات في بريطانيا، المحلات الإسلامية مثل دار السلام أو زمزم، وهي الطلبيات أمامك، بياخذوا من عندنا بفضل الله. طبعا احنا مع الاسف بسبب الكورونا وبسبب اللوك داون اللي حصل صار في انخفاض شديد في المبيعات، لانه المحلات معظمها سكرت، المحلات الاسلاميه كانت تفتح وتسكر، فالبيع صار فيه انخفاض شديد. لجأنا الى يعني تعويض هذا البيع عن طريق الاونلاين. فتحنا موقع، فتحنا اي بي، اتسي، والحمد لله الامور شوي شوي في تحسن. والاهم من هيك بدأنا نتوجه للمساجد، فبدأنا نوزع لهم سجادات صلاة بسموها ديسبوزبل برير مات، صالحة للاستخدام مرة واحدة والرمي. أيضا بدأنا نبيع ماسكات، فالآن نوزع لأكثر من 100 مسجد في بريطانيا. هذه ما شاء الله صارت مطلوبة، يعني مبيعنا منها أكثر من 4 ملايين قطعة إلى الآن. الحمد لله. يبقى عندك كده سجادة صلاة، طبعا تخلص صلاة وبعد كده ممكن يعني تتخلص منها. في نهاية الفيديو النهاردة أحب أشكر كل شخص ظهر معايا وإنهم ادوني الفرصة إن أنا أصور معاهم. في الحقيقة أنا دايما ببقى فخور لما بشوف أي بيزنس عربي ناجح بره. الحاجة دي منتج عربي وناجح في إنجلترا، فبتخلينا دايما فخورين. فشكرا ليهم، واسيب لكم برضو اللينكات بتاعتهم في الديسكريبشن لو في أي حد حابب إن هو يدعمهم أو حابب إن هو يعمل شغل معاهم أو يشتري لبس إسلامي أو يشتري جبنة أو أي حاجة من الحاجات دي. اللينكات بتاعتهم هتبقى في الديسكريبشن. وبس، اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.